Bon، السلام عليكم، مساء الخير. ديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين امام الطبيب كعبش. ديما نقول لكم مرحبا بكم، ان شاء الله ديما جديد وديما السلعة والسومه كيفاه، ديما جديد عند عمك عبد المجيد وسلعه وسومه. يا سمسومه. voilà الشيخ. حفظت الدرس. درس مفهوم. partagez لنا خاوتي ال live، راح نبداو نعطيو لكم ان شاء الله السلعة اللي دخلت اليوم. partagez وطلعوا لنا شوية في ال live. اليوم راح دخل tapis في الوعر، tapis ربي يبارك، tapis واش نقول لك يا مدام، دارك تقلبيها عروسه. partagez لنا ال live باه يطلعوا معنا الخوت والحباب والصحاب، باه الناس كامل تشوف. زيدوا partagez لنا، كثرونا شوية les j'aime، شوية les commentaires، شوية ياكم راكدين مرة. هيا وجدت بان نعتو خوتك يا شيخه. ان شاء الله على بركة الله. ها اصبر اصبر يزيد يطلع مليح ال live. نتكلوا على ربي ان شاء الله. ها وباه نبداو. جديد راهو غير هو راهو حاضر بقوة. الله يحفظك. هيا partagez لنا خاوتي، partagez، حركوا لنا السوق، partagez partagez ي partager يا مواطن partager. ام صهيب وعليكم السلام، منيا السطيفيه وعليكم السلام. partagez لنا ال live وكل واحدة طاقي صاحبتها، كل واحد ي partager في ال groupe اللي عنده. راح نعطيكم tapis دخل اليوم روعه وربي يبارك، سلعه شباب، سلعه قوة، سلعه في الواعر، والسومه يا اخي راهي باينة، سومه مسمومة، سومه في البنين. آلاء الرحمن وعليكم السلام، مرحبا بك. partagez لنا برك ال live باه نبداو نعطيكم ان شاء الله. كتير اماني وعليكم السلام. partagez لنا نبداو نعطيكم. نبداو والله مزال يعني مزال ما طلعش ال live مليحة. حنا قلنا partagez باه نبداو نعطيكم. رزان ربي يحفظك يبارك فيك ان شاء الله ويطول في عمرك. partagez لنا ال live برك باه راح نعطيكم ان شاء الله ال tapis deux pièces antidérapant، سلعه شباب، سلعه واعرة، سلعه قوة. رزان ال cadeau تستاهلي، partagez برك، كثرينا من ال partage وحنا علينا بال cadeau، هذا مكان تستاهلي ومرحبا بك. جبنا لكم سلعه تاع tapis اليوم روعه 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 قوة. هذه هي اللي قلنا لكم القوة تهدر، tapis ولا اروع، هايل هايل هايل، وراه فيه بزاف des couleurs. ام ريهام ربي يحفظك عايشك كثر خيرك. جبنا لكم tapis هذا قوة قوة قوة، هذا يصلح في الكوزينة، وكاين فيه les modèles يعني يجي في ال chambre ويجي مع الدخلة تاع الدار والله. صح راح نبداو نعطيكم les couleurs اللي كاينين فيه، سما نعطيكم à peu près برك، ما نقدروش نعطيكم كلش parce que فيه بزاف. عندنا في الموديل هذا راه deux pièces، فيه couleur هذه هاي هاي، وهذه même يسيح فيها الماء راهي ما تعقبش. دوك نعطيكم ال pièce الصغيرة تاعها، دوك نعطيكم كيفاه. زيد زيدني يا شيخ، نحي نحي هذا، نحي نحي نحي، يجبد هاجبد دزي روحي ليه. ربي يبارك ربي يبارك، سلعه قوة، سلعه في الشباب. زيد زيد روح لي لهذا، زيد روح لي هذا وجاي carré. هذا الموديل راه جاي carré، وهذا راه يجي في ال rond كيما راكم تشوفوا فيه، راه فيه deux modèles. الشيخ زيدوا نعطيو لهم جديد. زيد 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 بسم الله. شوف شوف الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. روعه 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 وربي يبارك. ما شاء الله تبارك الله. شوف شوف، اوه ديك la couleur. قوة تهدر. تعود مقلق منير في دنك في la couleur هذه تنحي لك les nerfs على بالك. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. تحفه. هاي السلعه، زيد زيد، قلب قلب الشيخ، زيد زيد. نعتو من شتا 4 ولا 5. وشو عالم واحد couleur. آخر. روعه روعه تبارك الله، الله يبارك. زيد زيد، نعت لي ال couleur اللي تحتها. بسم الله. هذا راه deux pièces خاوتي، ياه هذا راه deux pièces. زيد شوف، هات لي مني تاع هذاك، هات هذا راه pièce ثانيه. بسم الله. روح اضربني يا شيخ اضربني. وما شاء الله، هذيك راهي دايرة 240، deux pièces راهي ب 240 الف. موديل هذا راه antidérapant، ما يدخلش الماء، راه حاجة قوة وربي يبارك. هذه راهي سلعه مدام، كي تجي وتشوفيها راكي تعرفي ال prix تاعها. زيد طيش لي الموديل زيد. بسم الله. هادو راهم pièce واحده، ثاني راهم pièce واحده. زيد زيد زيد، هاي السلعه، هاي السلعه، سلعه في شباب، سلعه تبارك الله، سلعه قوه. وراهي هذه يا مدام راهي ما تدخلش الماء، ما تقيسيها بالماء يسيح عليها الماء، راهي ما تدخلش الماء وما تزلكش. طيش طيش، شوف لي ترى، شوف لي قرعه الماء عايشك. هات لي هات لي، ها وين راهي؟ مازال فيها. هات هات هات، نديرو test، هات tester وخي بما نهضروش بركا شيخ. هضره بالبرهان يا شيخ. هذه هي، هاتها هاتها، هذيك مازال فيها، زاد شوية الا اشتهات نعطي لهم زقبه برك. السلعة ربي يبارك. كوب كوب الشيخ كوب. بسم الله. كوب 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 كوب. احكي مليح خويا احكي. ها كان هنا وطار، كان هنا وطار ب les preuves يا مدام، ب les preuves. ها كان هنا وطار ورا الماء، كان هنا وطار. زيد نعت لك منه، ها والو والو والو، ب les preuves. ها سلعة، انا كي نقول لك سلعة في شباب، سلعة في شباب. ها مدام راح الماء. المحل رانا في المعبودة فوق مسجد السبطين امام الطبيب كعبش. مرحبا بك شيخ. زيدوا طيشوا لهم واش كاين جديد. زيد زيد نعت لهم les couleurs. زيد يا اخي، انا درنا لكم ب la preuve. ها زيدني زيدني يا شيخ زيدني. اضربني. بسم الله. ها اليوم live تاع tapis، اليوم live في ال tapis. هذا راه كبير خاوتي، هذا راه 50 على 70 ولا على 80 والله مش فيت، المهم راه حجم كبير هذا. زيد لي تشوف الصغير، زيد زيد نعت لهم الصغير تاعو. ها زيد نعت لهم يا شيخ. بسم الله. tapis روعة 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 وربي يبارك هذا ال tapis. يبارك فيك ربي يحفظك. عندنا هذا راه مداير ب60,000، هذا اللي انا نعتو فيه، والأول اللي عقبني يدير 85,000. هذا راه tapis في الشباب، tapis في الواعر. ها هذا كيما الكبير اللي كنا نعتو لكم فيه، وكيما deux pièces اللي نعتناه في ال live. ها يا خاوتي زيدوا partagez لنا برك، partagez لنا ال live. tapis قوة قوة قوة. هذا هو اللي يقول لك در tapis لداري، هذا دارك تقل بها عروسة بال tapis هذا. بسم الله. زيد زيد. شو الله يبارك. شوف زيد زيد يا شيخ زيد. ولوحة فنية هذا على بالك. شوف الله يبارك يا شيخ. شوف. والله غير لوحة فنية. welcome اخويا، شو الله يبارك. هذا تمرحب بضيافك يا شيخ. بلمزية بسومة خيرو مرحبا بك. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك. وسلعة في الشباب، بالشباب يا الشباب. شبوبي خويا. في الشبوبي يا شيخ. اسمع هات لي تشوف هذوك تاع الاولاد. خلي ما نعتولهمش كلش، هذوهم فيهم بزاف les modèles. هات لي تشوف ال tapis تاع الاولاد. هات هات نعت لهم les modèles الشيخ. اطرب اطرب. امبراطور بشوية عليهم برك. العب العب خفيف، العب خفيف الشيخ. هيا روح روح روح. بسم الله. ها ال tapis تاع الاولاد، هذا راه حجم كبير، هذا راه ب 60,000. هذا راه solde، سلعة اليوم ماشي كل يوم. هاي 60,000 تاع الاولاد. اطرب على روحك. هات هات الشيخ، عقب عقب. هات نعت لي هات. بسم الله. راه فيه les couleurs بزاف، فيه هات لي تشوف هذاك، زيد لي تشوف كاينه couleur اخرى اللي باهيه. هذه ثاني ها. بسم الله. شوف شوف. اي وليدك هنا تقدر تقريه ها. والله غير هنا تحفظوا 1 2 3 4 حتى 10 ها. زيد Saturday Sunday ها، نعت له هنا يولي يفهم. لوحة فنية. صباح رانا نحلوه على 9 وما نسكروش حتى 7 7:30. مرحبا بك. الله يبارك. شوف voilà هنا تعطي ابنك يخير وش يحب يولي، يلعب joueur basket volley، قول برك. ايه القوة، القوة تهدر عند الامبراطور. بسم الله. اوه ولا اروع هذا. قوة قوة وربي يبارك. هذا راه solde، راه ب 60,000 فقط، فقط 60,000، 60,000 وفقط. نزيدها لكم من الفوق. زيد لي تشوف، هات لي هذوك تاع الدوش، هذوك بياسه. زيد لي هذوك، زيد. كاينين هذو ثاني خاوتي، الناس ثاني اللي جاو سقساو عليهم راهم دخلوا. ها هذو ها ثاني راه فيهم les couleurs وفيهم les modèles. زيدني تشوف واسمو، هات لي تشوف هذيك الكرتونه هذيك تاع support ماشينه. ها هو الكرتون، ها الكرتون. زيدوا بارطاجيو لنا بارك الله في خاوتي، كثرونا من ال partage، كثرونا من ال j'aime، كثرونا. هزوا هزوا كيما راه، هاتوا نعتو لهم برك. دوك نحاول نجبد حبه نعتها لهم. بسم الله. هاي support ماشينه ثاني، الناس اللي سقسات عليه راه دخل. هذا راه مدير 20,000، وهذا راه تاع l'importation موش local. هذا راه l'importation خاوتي. هاي support ماشينه 20,000، هذا راه ب 20. زيدي تشوف هذيك تاع هات هات واحدة برك. معليش شيخ، نعطيهم les couleurs، نعطيهم هذه. هذا الفكرة هذه راهي تهز البيض، تقدري حتى ديري فيها الخضرة. هذه كيما راهي هكذا هكذا تتكرشى في الطاجيره تاعك تاع الفريجيدير. كرشي تشوف من هيت هكذا تتكرشى وتحطي البيض تاعك، ما يحكم لك بلاصة، ما يروح فيه الحال، ما يجي. تقدري حتى ديريها للخضره. هذه راهي فكرة جديدة، فكرة في الشباب، فكرة عند الامبراطور والقوه تهدر. هاي هم دايرين فيها تصاور حتى تاع الخيار تاع شنو هي الفكرة هذه، ما نعرف تشينا ولا طماطم. هاي مرحبا بكم. هذه راهي مدايره 20 mille، 20 mille. وزدنا جبنا لكم هذاك ال tapis. هات لي تشوف ال tapis تاع الدخلة هذا. ها هو راه. زيد اعطيني تشوف هذاك، زيد هذاك ثاني tapis تاع الدخلة. الناس اللي سقسات عليه وجاو ما كانش، ما لقاوش عندنا les couleurs بزاف، رانا زدنا جبنا لكم منه. هذاك تاع البيض راه مداير 20 mille، 20,000. هذا tapis تاع دخله في العادي، وهاو كيفاه يجي منا. هذا 25، راه فيه les couleurs وفيه les modèles. هاه فيه ال gris، فيه الازرق، فيه الكحل، فيه راه فيه les couleurs بزاف. وديما خاوتي نقول لكم مرحبا بكم في محلات الامبراطور اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين. ديما وديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، ان شاء الله ديما جديد وديما السلعة وديما السومه. يا سمسومه، يا سمسومه. هات لي تشوف ال porte-manteau هذاك. هذا واش يقولوا له هذا؟ porte-manteau. ها قطع الكرتون. هات تشوف، هات له قطع ليش. قطع وما تفزتش، قطع وما تفزتش. voilà شيخ. بسم الله. بسم الله. الله يبارك، الله يبارك. voilà، ها هذا راه يجي 3 pièces، فيه les couleurs، حط حبه حبه هكذا تاع les couleurs، فيه ال blanc، فيه ال rose، فيه هذا راه مداير هكذا 3 ب20 ألف. حاجة solide، حاجة blindée، حاجة ربي يبارك. تاع ال porte-gâteau، وين هي porte-gâteau؟ آلاء الرحمن porte-gâteau، عطينا les porte-gâteau، les porte-gâteau من هي خلاص. شوف. ها فيه les couleurs خاوتي، هذا راه 3 ب20 ألف. مرحبا بكم ديما في محلات الإمبراطور للأواني المنزلية، اللي رانا ديما في المعبودة فوق مسجد السبطين. ديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، إن شاء الله ديما تلقاو عندنا السلعة والسومة يا السمسومه. voilà شيخ. يعطيك. هذو راهم 25 ألف، خير واختار عند عمك المختار. ها ديما جديد عند عمك عبد المجيد، يشري عليا ضاقت روحي يا كمال حبة الاخرين. ها يا خاوتي، كثر خيركم ويعطيكم الصحة وتصبحوا على خير، وديما مرحبا بكم عندنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.